نحن ملي نتولدوا نتسايبوا نسرحوا في وسط الجبل وفي وسط الغابة، فما نتصورش كان فما حتى صغير ملي يبدأ يفهم ملي 4 سنين و5 سنين ما يكونش عنده انتماء للغابة وعلاقة خاصة بالغابة. من أول الدنيا الغابة هي أكيد هي اللي تحمينا، خاطر نحن جدودنا سكنوا في الجبولات غاديكا للتضاريس متاع البلاصة وحماية ليهم من الغزوات ومن برشا حاجات أخرى. فالجبولات بالنسبة لنا هي لو بروتيكتور وسي، معناتها عندنا ان بوتنسيال مهم اللي نجمو ننفستيو فيه كولاد منطقة. ساعات تكون كراسة شروط تعجيزية للمستثمر، فأنا من منظوري إنه خلي الناس تخدم في إطار منظم ويكون فما كنترول على الامباكت متاعك على الانفيرونمون اللي انت فيه ولا على الريسورس ناتشورال اللي انت فيهم، وانت تكادري معناتها كوزارة ولا كهيئة معنية غادي ولا كإدارة معنية بالوسط الغابي غاديك في المنطقة هذيك، انت تقوم بدور الإحاطة والتقطير باش الشاب هذاك ولا المجموعة ولا العائلة تعمل المشروع متاعها في إطار قانوني وتحافظ على الثروات الغابية اللي دايرة بها. إيكولوجيا بودكاست حلقة جديدة. أهلا وسهلا، مرحبا بكم. أنا عرفت بن مرزو، ونحن اليوم باش نحكيو على الغابة، باش نحكيو عليها من بعد اقتصادي اجتماعي حتى سياحي. وباش تكون موجودة معنا اليوم السيدة رانيا مشرقي اللي هي ناشطة ورائدة أعمال خضراء، باش تقسم معنا الساعة الجاية على الموضوع هذا وعلى التحديات اللي تنجم تواجه الاستثمار الاقتصادي اللي فيه ديمومة في الغابات التونسية. للتذكير، إيكولوجيا بودكاست هي منصة إعلامية من إنتاج ستارت اب وايز، والحلقة هذه دعم تمويل من فونداسيون فريدريك شابرت. توا نرحبوا مدام رانيا ونبدأ مع الحلقة. دونك رانيا مرحبا بيك. عايشك. انت جيتنا من تبرقة. اليوم بالصباح شو عملت برك؟ صباح الحمد لله لاباس، بديت تتعافى شوي. علاش نحكوا غابات اليوم؟ نحكي غابات اليوم. وي بعد الحريقة السنة أقل من عمناه ولا سناب بريسك ما شفناش حرايق شوية وتم السيطرة عليهم في ساعة برابور عمناول والكارثة اللي صارت ملولة وبدأت تخضار سورتو، دونك بدينا نتعافوا. ساعات بور ريستي بتتر اوبتيميست، ساعات تقول راهو حتى كي تحرق الغابة ينجم يكون راهو سي ان بروسيسوس ناتشورال. وي فهمت، ما من بعد سايبها تنجم تسايبها وحدها راهو بشوية تنجم تعاود ترجع يعني. ترجع وي هي شوية كالمخالفات النفسية متاع الحريقة عند الناس اللي تسكن. سي تروماتيزم يعني. بيان سور أنا حتى لليوم ما زلت تروماتيزي منها الحريقة متاع ملولة متاع مناول. كنت قريبة أنت؟ كنت غادية وي. أنا شفت تصور تفجع يعني في الكياس، نار منا أما خضارت هذاك علاش خضارت وبدأت ترجع بشوي وإن شاء الله. وهي جوستومو خاطر بعد ما تتحرق الغابة تعاود تطلع ويطلعوا دي سبيس جدد ساعات، ومعناتها فما حاجات باهية نجم نقولوا باهية بعد الحريقة. والعباد اللي كانوا عندهم علاقة عش مهنية ولا علاقة تعيشة سوسيو ايكونوميك بالونيفير هذاك بالغابة واللي داير به، هو ريت نحن العباد اللي تسكن في الجبل نايم عند دراهم. انت تعرف اللي نايم عند دراهم ونسكن في تبارقة. دونك بالنسبة لنا الغابة أبار إنه نعيشوا منها ونسرحوا فيها ونجيبوا منها برشا حاجات نستعملوهم في اليومي متاعنا، ولكن علاقتنا بالغابة علاقة انتماء زيادة. ما انت اليوم كي تقول أي عبد من شيرة عين دراهم ولا من تبرقة وكل يقولك من خمير جبل خمير. معناتها حتى لو كان جبل خمير إداريا ماهوش تقسيم إداري، ما هو تقسيم إيكوسيستيميك يعني سي الجبولات هذوكم الغابات صحيح خمير. فنحن عندنا انتماء كبير للشجر وللغابة وللحيوانات متاع الغابة وللتضاريس هذوكم الكل. فأي حاجة تمس الغابة تمسنا نفسانيا ومن بعد تولي تمسنا أكيد اقتصاديا زيادة، خاطر العباد اللي غادي يعيشوا من الجبل ويعيشوا من الغابة. أي سيرتينمون.
سيرتينمون. اما كيف ما قلت يعني الامور يعني طبيعه تحضن روحها بروحها بالطبيعة تعاود تكسي روحها الغابة، تتقالي الكلمة تعاود تكسي روحها خاطر تتعرى، تعاود تكسي روحها كيما الفرنان ينحولوا الياج متاعو يعاود الفرنانة تعاود تكسي روحها، كيما أي نبتة تقصها تعاود عروقها تطلع معناتها. فالغابات بالنسبة لنا نحن هو هذاك هو سي ان سيكل دو في كيما نحن كيما البشر، تعاود تهز روحها بشوية تطيح وتقوم. ونحن نشوفوا هكاك راهو ساعات الغابة تحسها تلمو هي قطعة منك، وتلمو انت تحسها كأنها أمك. الجبل والغابة أنا اليوم عند راهم بالنسبة لي والجبولات حاجة مني معناتها. دونك نشوفها تطيح تعاود تقوم، تتحرق تعاود تنبت، تتقص تعاود تنبت. قد زاد فما برشا ممارسات خايبة في متاع الإنسان معناتها ضد الطبيعة والغابة غاديكا، فكل مرة تعاود تقوم. وتحس الصغار يعني الصغار اللي تو نعرفش 6 سنين ولا أكثر عندهم نعرفش الهوية هذه متاع شوف نحن ملي نتولدوا نتسايبوا ننسرحوا في وسط الجبل وفي وسط الغابة. فما نتصورش كان فما حتى صغير ملي يبدأ يفهم ملي 4 سنين و5 سنين ما يكونش عنده انتماء للغابة وعلاقة خاصة بالغابة. والدليل انه اليوم حتى لو كنت تشوف الشبيبة توا وكل شيء يبعد ويرجع، ما ينجمش يبعد. ريت نحن الخضار بالنسبة لينا، نحن الخضار نشوفه على طول العام. اللون الاخضر سي تري امبورطون في حياتي. ما نجمش نبقى برشا ما نشوفش الدنيا خضراء، ما نشوفش اللون هذاك، ما نجمش نعيش في بلاصه اخرى ما فيهاش اللون الاخضر. نجم نفهمك على الاخر. ندبرم بالرسمي ما نجمش والله. اي ما نعرفش وقتاش نقرا كالنهار في ملايين السنين التالي ينارس قريتها الغابات تاع تونس على شكل تاع دراهم كانوا يوصلوا حتى شي بريسك المطمطة. وي سيتي الكوفرتور نتاع لي فوري، مع كل سيفيليزاسيون تجي تاخذ من الغابات على حساب الفلاحة جدودكم غادي في عين دراهم ولا في خمير كيفاش كانوا يعيشوا من مبدأ الخدمة؟ يعني كيفاش كانوا يخدموا غادي؟ شنو علاقتهم علاش نرجع للجدود توا بتتر يعني كادر مختلف ما يقبل ناتشوريلمون كيفاش العباد كانوا يتعاملوا باش يعيشوا مع الغابات غادش؟ شوف نحن اليوم الغابات في عين دراهم تمثل أكثر من 78% من المساحة متاع عين دراهم، معناتها عين دراهم الكلها بريسك غابة. وال25% اللي بقات هما شوية أراضي فلاحية زراعية وكل. معناتها تنجم تقول 100% من السكان اللي يسكنوا في عين دراهم يسكنوا في الغابة، فعلاقتهم بالغابة من أول الدنيا. من أول الدنيا الغابة هي أكيد هي اللي تحمينا، خاطر نحن جدودنا سكنوا في الجبولات غاديكا للتضاريس متاع البلاصة وحماية لهم من الغزوات ومن برشا حاجات أخرى. فالجبولات بالنسبة لنا هي لو بروتيكتور وسي. وسيدي عبد الله الخميري داير في عين دراهم اللي هي متسمي عليه جبال خمير، سيدي عبد الله الخميري بولا جمال اللي هو لو بروتيكتور دو لا ريجيون اوسي. فالجبل هو مازالوا يعملوا له زرد. فالجبل هو لا بروتيكسيون، والجبل هو الطاقة الانرجي الفحم النار اللي خاطر غاديكا تعرف اللي الثلج والبرد فالجبل هو زاد الانرجي اللي يستعملوها باش يطيبوا وياكلوا ويدفوا وذاك الكل. والعين دراهمية بشنو يعيشوا معناتها، ولا الناس اللي تسكن في جبال خمير بصفة عامة من نفزة وانتي ماشي حتى الغرديمة يعيشوا بالليلفاج متاع الحيوانات. فالعباد اللي غادي هما على باز دي بيرجي رعاة من أول الدنيا. فالجبل مهم برشا ليهم باش يعيشوا. والارتيزانا سي فري الارتيزانا والزراعة ولا الفلاحة الصغيرة اللي تمكنهم باش ياكلوا. خاطر العباد غاديكا فيكو ما فماش مساحات كبيرة متاع زراعات ولا متاع فلاحة يزرعوا باش ياكلوا. دونك يستغلوا الأراضي الغابية
تحت الفرنان وتحت الزين، يستغلوا العيون اللي موجودة غادي باش يزقوا باش ياكلوا. فالغابة هي كل شيء، معناتها هي الحياة بالنسبة لينا غادي من أول الدنيا. وتوا هي الحياة. أي وتوا كونكريتمون سوسيو ايكونوميكمون كيفاش ثم حاجات تبدلوا، ثم ديزاكتيفيتي آخرين تزادوا، ثم دي ريستريكسيون صاروا. وي شوف بدت تتبدل النظرة ممكن للغابة من اللي دخلت الاندستري متاع الفلين مثلا، ولت العباد تشوف باقي هو مورد رزق البرشا عباد، أما ولت اندستري كبيرة خاطر الفلين ولا الخفاف ولا القشر من أول الدنيا يستعملوه الناس في خمير، يستعملوه باش يبنوا بيه خاطر سيتاني زولون تيرميك، يستعملوه في الغوفيتمون دو سول خاطر زاد يسخن في الشتاء. الغيوش التراديسيونيل متاع النحلة نصنعوها بالخفاف. ومن بعد دخلت الاندستري متاع الخفاف، دونك ولا موسم كامل متاع عباد تخدم ونظام كامل وإدارة غابات. ودخلت الإدارة زادة في الغابات خاطر احنا نحكوا تاريخيا وبشوية بشوية. سي إيتاتيك لا جيستيون تاع الفلين، سي إيتاتيك، سي إيتاتيك بيان سور. وإدارة الغابات اللي ولات تنظم في برشا حاجات خاطر الأكسي للغابة ما عادش كيما قبل، نحكوا على جدود الغابة متاعهم. أما اليوم الغابة هي دومين ديتا وتتصرف فيه إدارات معينة وزارة كاملة، فما ولا عندك لاكسي ليميتي للغابة باش تقص الحطب كيف عندك ليميت. دونك ولات منظمة الأنشطة في وسط، حتى المراعي اليوم منظمة المراعي فيكو ما تنجمش تسرح في البلايص الكل. وزاد شنية تبدل السياحة، زاد تبدل برشا النظرة للغابة وكل شيء. صحيح السياحة كي بدت في تبرقة في الستينات وفي السبعينات، القطب السياحي تبرقة وين دراهم ماهوش أورينتي فير جبل وذاك الكل، مي بدل شوية النظرة متاع الناس اللي تسكن غادي للغابة، كون الغابة تنجم تكون زادة. وحتى من الاستعمار، خاطر حتى في فترة الاستعمار كانت الغابات متاع درهم وتبرقة هي ديستيناسيون توريستيك للناس للمستعمرين بصفة عامة. ومن بعد الاستقلال للتوانسة أكيد تبرقة وين درهم هي ديستيناسيون في الشتاء تجي العباد باش تستمتع بالثلج، وفي الربيع باش تستمتع بالخضار، وفي الصيف باش تستمتع بالبحر فيكو عنا البحر زاد في تبارقة. دونك الغابة ولينا ننظروا لها بمنظور آخر. معناتها مثلا بنت عين دراهم الغابة نشوفها إنه بتتر تنجم تكون بوتنسيال للسياحة البيئية، إنه تنجم عباد تجي تكتشف شنو التنوع البيولوجي اللي عنا في الغابات متاعنا، شنو ما لي زيكوسيستيم اللي موجودين في الغابة. خاطر الغابة سي دي زيكوسيستيم، فما الوديان، فما البراجات، فما البحيرات، فما المحميات، فما الحدائق الوطنية، فما دي ديفيرون زيكوسيستيم اللي هما ينجموا يستقطبوا نوعية معينة متاع الناس باش تجي تكتشف الغابة بطريقة مختلفة. ويظل العباد دو بلوز ان بلوس تلقاهم يتحركوا في اتجاه هكا دي بروغرام وي تاع طبيعة ولا متاع على القليلة ما 10 سنين بعد الثورة هكا، ولا روندوني ولا جي لامبرسيون والعباد. وي هو ديما في علاقة بالغابة والجبل. صحيت هو بعد الثورة سورتو، خاطر قبل الثورة كانت شوية لا علاقتنا بالجبل زاد أمنية شوية. نحن حكينا على برشا إنه الجبل زاد ماهوش أكسيسيبل لدواعي أمنية. ذكر حتى في عين دراهم أي حتى في عين دراهم قبل، وخاصة خاطرها منطقة حدودية زادة. بعد الثورة تحس إنه حتى نحن العين دراهمية تحس إنه حسينا بك الموجة متاع الحرية، متاع إنه بلادنا ونحبوا نشوفوها ونحبوا نكتشفوها ونحبوا نستغلوها زادة بيان سور في البوزيتيف. كيفي وكيما برشا شباب اخرين غزرنا لها بمنظور اخر، معناتها من فيزيون اخرى، انه علاش ليه هالبوتنسيال هذا الكل ما نستغلوهش بطريقه مزيانه ونجموا نزيدوا نحببوا الناس في فالوار، يعني
نعطيوه على قيمته، نقدروه بقيمته يعني. نقدروه بقيمته صحيت. فمن 2011 بعد الثورة ولد التونسي يخرج ديجا ويحب يكتشف في بلاده، وطلعت فينا الطاقة متاع حب الانتماء للوطن، ونحب نسافروا في وسط بلادنا ونكتشف الثقافات المختلفة اللي في وسط هالبلاد الصغير هذا. تحسها حاجة جديدة هذه زادة؟ والله إيه نحسها حاجة جديدة، ممكن كانت قبل أما ما تتراش هك بالطريقة هذه. فبعد الثورة إيه وخممنا كيما برشا، مش أنا بركة، ما فما برشا شباب أخرين في عين دراهم، فما برشا جمعيات خدمت على الحكاية هذية، إنه عطينا نورو عين دراهم بطريقة مختلفة، وإنه عطينا on develop معناتها نظرة جديدة لعين دراهم وللغابة وللجبل وللارتيزانا متاع البلاصة وللماكلة اللي تتميز بها المنطقة متاعنا والعادات والتقاليد حتى لو كوتيديان متاع العبد اللي يسكن في الجبل. خاطر مش في أي بلاصة تشوف امرأة طالعة على الجبل تنحي في القضون باش تروح تعمل زيت القضون. نتصور كان في عين دراهم وغارديما والبلايص هذوكم، مش في أي بلاصة تطلع للجبل تاكل لنج وتاكل العذارة، والعذارة ذيك تنجم تعمل بها عصيدة. معناتها فما حاجات اللي تعيشهم كان في الغابة وفي عين دراهم وفي تبرقة وفي غارديما. فهذوكم هما اللي حبينا نوروهم نحن، كونه راهي الغابة راهو سي تاني سباس وين تنجم تبراتيك لو سبور، وين تنجم تتفرهد، وين تنجم تكتشف توريزم ديكسبيريونس. فوالا يعني تعطي العبد الإمكانية باش يعيش تجربة اللي يمكن ما يشوفهاش ولا ما يعيشهاش في بلاصة يعني أخرى. نقابل بلوزير نعرفش انتربرونور ولا شباب ولا اللي عندهم دي انيشيتيف في الشمال الغربي على يعني جندوبة تبرقة، ولكن مانيش عارف علاش الامور ماهيش قاعده تولي حاجه بتتر اورغانيزي اكثر، ولا الفلو نتاع عباد اكثر، ولا تحسها ديما حاجه تبقى نتاع نيش نتاع عباد بتتر عندها غرام معين. نعرفش مش قولك. شوف هو نحن اليوم إذا كان باش نحكوا على السياحة البيئية أو سياحة التجارب أو حتى كان نجم نسموها السياحة الغذائية والسياحة متاع المغامرة وذوما الكل، ما هيش سياحة كلاسيكية اللي هي باش تستقطب عدد كبير من العباد. حتى هي بطبيعتها، وخاصة نحن في تونس، خاطر اليوم زادة في تونس نخدموا على مسألة الوعي بقيمة الغابة والإيكو سيستيم وضرورة المحافظة عليهم، والشجرة هذيك راهي عندها دور كبير في حياتنا، أبر إنك أنت باش تجي تحط تحتها تونت ولا تعمل روندوني في السيركوي هذاك. معناتها والوعي ما يجيش فيسا معناتها هو يتخدم عليه الوعي المجتمعي بصفة عامة، ونحكي على الناس اللي تجي تزور أو حتى السكان المحليين، خاطر نحبوا نورو ثقافة جديدة متاع سياحة، ولكن سياحة مسؤولة، سياحة تحافظ على الثروات الطبيعية، سياحة تحترم السكان المحليين والعادات والتقاليد متاعهم. فمش بالضرورة من الأول نكونوا نستقطبوا في عدد كبير من الناس، وإلا الناس اللي تجي لتبرقوا عندهم الكلها لازمها تقوم بالأنشطة هذه. لا يعني ما ثماش نوفين باش تكبر الحكايه تقعد هكاك قاعد تخدم عليها من لي زينيسياتيف اللي كيفنا نحن والشباب اللي انت تحكي عليهم، هذوما اللي هما عندهم لا فولونتي دانفستير في لي دومين هذوما نتاع الايكولوجي والتوريزم ايكولوجيك وبتاتر لا فالوريزاسيون دي برودوي دو تيروار. خاطر ما فماش كان سياحه، فما بلوزيور فولي نتاع فالوريزاسيون دو تيريتوار نتاع الريجيون قاعد يتخدم عليها بشوية. وفما وعي من عند المواطن التونسي، وفما وعي حتى من عند السائح الأجنبي اللي هو يجي لتونس بصفة عامة، ولا عنده وعي كونه تونس فيها دي ديستيناسيون اخرين كما عين دراهم وتبرقة ودوتر ديستيناسيون اللي فيهم لو توريزم راهو مختلف على التوريزم الكلاسيكي اللي معروفة به تونس. فكما فسر لك هي حكاية قاعد يتخدم عليها بشوية، وأكيد باش يجي نهار وتتنظم زي خاطر المشكلة اليوم هي إنه ما فماش كادر ينظم هالأنشطة هذوما كما كنت تحكي أنتي.
انه باش تولي اون فري ديستيناسيون، باش تخدم عليها اون استراتيجي دو كومونيكاسيون كبيره، يتدخلوا فيها لي بارتي برونونت الكل، الدوله ووزاره السياحه والمجتمع المدني وكذا. ما زلنا في ستاد نتاع فما دي زينيسياتيف، فما دي جون عندهم لا فولونتي، فما دي جون قدموا عملوا با، فما دي جون مازالوا يخمموا. ونحن في المرحله هذيك اللي هي مرحلة انتقالية متاع انه باش نتعدوا من ان توريزم كلاسيك في تونس مبني على البالنيير وعلى الوتلة وكل التوريزم مبني على الفالوريزاسيون متاع لو تيريتوار وعلى الفالوريزاسيون متاع لي كولتور لوكال وعلى لا ناتور متاعنا وذاك الكل. وفي هذا الكل فما برشا خدمة قاعدة تتخدم من عند خاصة المجتمع المدني وكله في مسألة التوعية والتحسيس وكل. فما برشا جهات تخدم مع السكان المحليين على الفالوريزاسيون. تعرف عندهم اليوم معروفة برشا بالتقطير متاع الزيوت الطبيعية والاستغلال متاع النباتات الطبية والغير طبية، الفلاحة البيولوجية المسؤولة زادة. اسكو سي مارشي il permet la survie متاع العباد متاعهم؟ مش ميم لا سيرفي لا في لا سيرفي اقل. شوف هو نحن من اول الدنيا موجودين الحاجات هذوما، موجودين كونه السكان اللي يسكنوا في وسط الغابات يستغلوا في النباتات هذيك ويعملوا في زيت القضوم ويعملوا في زيت الريحان وزيت الحلحالة. استعمالاتهم الشخصية، لاستعمالاتهم الشخصية وزاد اللي يبيع. وفما اللي تعمل الزربية، وفما اللي يعملوا اللوح، وفما معناتها خاطر الارتيزان مختلف عنا. البوتري اللي هو الطين زاد جاي من الجبل من عند راهم. هذوما الكلهم مهن حرفية موجودة من أول الدنيا. فما ناس تحترفها باش تخدم وهذاك هو مورد الرزق متاعهم، وفما ناس تحترفها للاستعمال الشخصي متاعها. مثلا ماما كل عام لازمها تعمل زيت القضوم لاستعمالها الشخصي، وكي يفضل عندها ولا تعمل كونتيتي كبيرة تبيع. اسكو هذا اليوم يخلي العباد هذوكم يعيشوا ولا لا؟ شوف اللي يسكن في وسط الغابات ممكن منظور ينال الأمور مش كما منظور أي شخص آخر. اللي يسكن في الجبل وفي المناطق الريفية والمناطق الغابية وكل، أصلا هو حاجياته اليومية مش كما حاجيات أي إنسان يعيش في منطقة أخرى. معناتها اليوم أنا نعرف كونه ماما وقت تبيع هكا دبوسة الزيت ولا تبيع الزربية ولا اللي هو، نعرف اللي هذيك باش تكفيها شهر ولا شهرين ولا حتى 3 ولا حتى 4 تحاجيتها اليومية، وما تطلبش أكثر. ريت الإنسان اللي يعيش في أوساط بيئية خلينا نسموها كيما الغابة والجبل والمناطق الريفية ما يطلبش برشا، ما يشريش نفس القضية اللي يشريها أي إنسان، ما ياكلش نفس الماكلة اللي يشريها أي إنسان ساكن في بلاصة أخرى. فهو كيف يحقق اكتفاءه الذاتي في إنه ياكل ويشرب، ياكل ماكلة نظيفة ويشرب ماء نظيف، وحيواناته واكلين وشاربين وبيتين. بالنسبة لي هو حقق أحلامه. مثلا دي بروجي اللي فيهم بتتر كومبليكاسيون أكثر، إيكيبمون. صحيح اليوم انتقلنا لمرحلة إنه فما انفستيسمون في الحكاية. فما برشا شباب وفما برشا نساء وفما برشا عائلات إيزون انفستي في الحاجات هذوما. كانت هما عندهم لو سافوار فير متاع الديستيلاسيون متاع ليزويل ولا في صنعة معينة ولا اللي هو، ولاو يشوفوا فيها هذيك بوتنسيال كبير ينجموا يحسنوا به من ظروف العيش متاعهم، ويولي عندهم مدخول كبير ويولي عندهم مورد رزق قار وذاك الكل. وفما معناتها مانيش باش نقول لك اللي هو اللي هم باش يولوا غنية من الحاجة هذيك. أما لو سافوار فير متاعو اللي يعرفوا قاعد ينفستي فيه. وإذا كان بالرسمي إذا كان نخدموا عليها ما نحبش نقول كدولة ولا كمجتمع، عطينا نحن كمجتمع تونسي نخدموا على الفالوريزاسيون متاع العباد هذوما اللي هما عندهم لو سافوار فير، واللي هما يعيشوا في مناطق اليوم مصنفة من أكثر المناطق فقرا في البلاد وفي العالم الكل. العباد اللي تعيش في الأرياف وفي المناطق الغابية هما مصنفين من أكثر الناس فقرا. لو كان نحن ننفستيو فيهم جست في لو سافوار فير اللي عندهم، راهو نجموا نحسنوا برشا من مستوى العيش متاعهم. فاليوم الارتيزانا مهمة بالنسبة لنا في عين دراهم وفي تبرقة وفي غرديمة وفي منطقة خمير الكل. الارتيزانا مهمة، لو سافوار فير هذا انسسترال متاع العباد اللي تعيش غادي كان مهم برشا، وهو يمثل الهوية متاعنا
ويمثل معناتها مهم يعني ما لازمناش نخسروه، لا لازمناش نخسروه بالطبيعة، على خاطر مش سهلة تو. ما لازمناش نخسروه بالطبيعة، ولازمنا ننفستيو فيه باش العباد هذوكم يواصلوا يخدموا في الخدمة متاعهم وباش توصل الهوية متاعنا زادة. خاطر هذاك جزء من تراثنا وجزء من موروثنا وجزء من هويتنا ومن ثقافتنا المحلية غاديكا وجزء من ثقافة بلاد كاملة. إيه أنا نراها ساعات راهو قضية تصويرة اونيماج، فهمت؟ ساعات تصنع اونيماج في مخاخ العباد راهو عين دراهم ولا خمير ولا حاجة متاع كرياتيفيتي، متاع حاجة تمشي غادي تجيك أفكار تربط حاجات. يعني comment rendre يعني un endroit attractif وإلا comment هكا booster l'intérêt عليه. de toute façon ثم حاجات اللي بدلوا التخمام العباد، فهمت؟ وثم حاجات اللي تخلي العباد تهتم أكثر ولا تشجعهم باش يمشيوا الغادي. ولا الارتيزانا مثلا في عين دراهم ما عندها قديش من عام هي بيدها برشا. الارتيزانا هي بيدها أصلا، هي بيدها حتى لليوم معناتها. ممكن ثم معناتها كيلكو اكسبيرينس متاع بعض الحرفيين اللي هما عملوا نقلة نوعية من الارتيزانا متاع عين دراهم باش يبدلوا بوتنسيال كبير غادي بوتنسيال كبير بيان سور. اليوم ريت فما حاجات اللي هي دبوستي كما كنت انت تحكي دبوستي، كما مثلا السياحة المسؤولة اللي هي تركز على الفالوريزاسيون متاع الحاجات هذوما، لا فالوريزاسيون ريال متاعهم مش لا كوميرسياليزاسيون، خاطر فما فرق. السياحة اليوم تبوستي، السياحة اليوم تشجع الارتيزان باش يزيد يخدم، باش يطور، باش يبدل، باش يتعلم، باش يقرأ. خاطر ديما فما جديد، ديما فما عباد تحب تجي، ديما فما عباد تحب تكتشف، عباد تحب تجرب. اليوم الارتيزان اللي كان يبيع في الكيس الفخار متاع عين دراهم جوست على الكياس ولا في لي بوتيك متاع الارتيزان وهو يخدم في اتوليي مسكر على روحه، حتى العباد ما تعرفوش اصلا شكون اللي يخدم في البوتري متاع عين دراهم. اليوم السياحه والنوعيه جديده من السياحه اللي نحن كنا نحكوا عليها تحب تشوف الارتيزان، ما تحبش تشوف الكيس، تحب تجرب تعمل ورشات معاه في وسط الاتوليه متاعو. دونك السياحه بنظره مختلفه اللي هي تفالوريزي الارتيزان وتفالوريزي الخدمه متاعو ولو سافوار فير متاعو. ولهنا نولوا نبيعوا الحكايه متاع الارتيزان وقصته هو وشخصيته هو وبروفيله هو، علاش من سنوات وهو مازال شادد صحيح في الارتيزانا هذيك، على خاطر ماهيش كان مورد رزق ولكن زاد جزء منه، يعني حياة، يعني جزء منه ايدنتيتي كامله. هذيك شنو ينجم يعمل هو كهاو ولا. دونك وخاتي الارتيزانا فما برشا حاجات اخرين حتى في الماكله. اليوم كي تشوف يقول لك الوجهه هذيك جينيرالمون ماهيش معروفه برشا بالماكله، ولكن انت ما تعرفش الغابه شنو، ما تعرفش الناس شنو ياكلوا من الغابه. باش نحكوا على موروث غذائي اليوم، نحن الغابة في حد ذاتها والحاجات اللي ناكلوهم في حد ذاتهم من الغابة اللي ما فما حتى بشر آخر ياكلهم، نحن الشامبينيون والغلال الغابية اللي فروي اللي يجوا من الغابة والنباتات اللي نستعملوهم باش نفوحوا بهم في الماكلة متاعنا، هذاك هو موروثنا. دونك نحن زاد عندنا موروث كبير في المطبخ متاعنا في عين دراهم وتبرقة وجبال خمير ان جينيرال. فمن خلال السياحة ومن خلال التجارب السياحية هذه نعرفوا الناس بالحاجات هذوما. وكيفاش توصل يعني لو برودوي توريستيك يوصل للعباد؟ يعني تنجم انت تكونسوا تقول راهو المنطقة هذه مثلا فيها الامكانيات هذوما كيف ما كنت تحكي، ثم الماكلة، ثم الارتيزانا، ثم الغابة، ثم من بعد كيفاش باش توصل هذا للعباد؟ هما توا نحن حكينا ديجا اللي لو سيكتور ماهوش منظم وماهوش متجانس وما فماش هيكلة للموضوع، ولكن هما دي انيشياتيف اللي هما موجودين في المناطق هذوما
كي نحكي راهو على لي زينيسياتيف هذوما موجودين في المناطق الغابيه اللي في تونس الكل وفي المناطق الجبليه اللي في تونس الكل، ولكن انا نحكي على الديستيناسيون نتاع الشمال الغربي وجبال خمير على خاطرني من غادي. فما دي زينيسياتيف اللي هما يعملوا ديزيفور، يعملوا في ديزيفور بور كومونيكي على الحكايه هذوما باش يسوقوا للوجهه. ما ثم استراتيجيه كامله وطنيه والا تاع وزاره معينه اللي هي عامله استراتيجيه كامله باش تسوق للحاجات هذوما، ولكن هما دي زينيسياتيف في طور معناتها النمو متاعهم، ويحاولوا بالامكانيات اللي عندهم الكل باش انهم يسوقوا للوجهه متاعهم وللمنطقه متاعهم وللي برودوي وللعادات وللتقاليد وللماكله وذا الكل. وان شاء الله يجي نهار تولي اون فري ديستيناسيون. معناتها كيما نشوفوا توا فما بلوزيور ديستيناسيون في تونس اللي هما معروفين في العالم الكل، كيما جربه اللي نفتخروا بها. لا ديستيناسيون جربه سي اون ديستيناسيون دو توريزم مونديال وكل فيهم. فعليش لا نهار من نهارات يوليو عندنا دوطخ ديستيناسيون في تونس كيما جربه اللي هما معروفين بحاجات. اي ما بون ما لي دوز اكزامبل بتاتر يعني وقت الجربه كانت سي لو موديل توريزم دو ماس هكاكا فين تعرفت تولي نتصور انت وانا ما نحبوش عند راهم تولي هكاكا بالطبيعه. انا داير كي عملوا الوتير الجديد في تبرقه قلت علاش بالله قاعد يتبنى توا على حساب جزء كبير من الغابه enfin انت قلتي تنظموا يعني ولا لو كادر اللي ينظم اي موضوع كبير. ما انتوما على القليله نعرف في الكام تاعكم انتم عندكم دار العين اوبرج اللي هي لا ما هيش اوبرج احكي لها هي دار العين ريفيرونس العين دراهم اما هي سي ان كونسيبتور ديكسبيريونس. D'accord. C'est une petite agence locale de conception des expériences écotouristique للعباد اللي تحب تجي للمنطقة وتحب تكتشفها بطريقة مختلفة. واضح نجموا نجيو نقطة واحدة. دونك ديز اكسبيريونس كيف الدار العين ولا كيف دوتر انيشياتيف ينجموا يتلمدوا مع بعضهم. نعرف سانديكا مثلا يتلمدوا مع بعضهم بور افوار صوت على القليلة، واحد يلمهم في حاجات ينجموا يطلبوهم للدولة ولا يطلبوهم ولا يعملوا شوية بوا على ديز اجونس دو فواياج ولا ما نعرفش. اسكو سي فري كل واحد على روحه ما سارتان مومون ثم انا تيرين ولو كنت تلمدوا على القليله ما تستناوش انه باش ان كادر ايتاتيك يلمكم. عارف الفكره هذه خممتوش فيها؟ سي خممنا فيها وخاصه بعد الكورونا ولا في خلال الكورونا تلمينا فيرتوالمون برغم اللي نحن نعيشوا فرد منطقه ونتقابلوا ديما. شنو الكريتير اللي لمكم العباد اللي عندهم ديزينيشياتيف؟ لا كريز. اي لا قصدي فاهمك يعني قصدي شكونكم انتوما؟ نحن مجموعه من الشباب اللي هم عندهم دي بروجي في السياحه البيئيه. ينجم يكون سنتر دو كامبينغ والا اجونس كيفنا والا ميزون دوت والا جيت رورال والا اللي هو تلمينا وعملنا بادره متاع باش نعملوا ان سانديكا جوستومون هو متاع لي زاكتور دو توريزم الترناتيف في توريزم دورابل في الريجيون متاع الشمال الغربي. وللاسف ما كملناش لعدد ظروف. شانتي راهو ماهيش حاجه سهله خاطر كل واحد فوزيت دي بورتور دو بروجي راهو كل واحد عنده وي شانتي كبير. وحتى والله حتى اون كونتاكتي دي زورغانيزم كبار اللي هما كي بوف سوتونير هالانيشياتيف هذه نتاع الواحد وكل وتقبلنا حتى من عند اورغانيزم معروف وكل شيء باش هو كي فا سوتونير لا كرياسيون دو سيت ستركتور اللي باش تلمنا الكل. وبقى لو بروجي ياخذ ويعطي خاطر وقتها حبينا نعملوا ان سانديكا ومعاه ان ديامو اللي هو un destination management organization ولا اللي هو كما توا صار في destination جربة destination مهدية destination زغوان destination ظاهر لابيل يعني اللي هما سي دي ديامو
واللي هما سي دي ستركتور معناتها ليغالمون وجوريديكمون موجودين وهما كي جير لا ديستيناسيون دونك auprès de qui qui gère Des la destination agences, auprès des agences, auprès des événements internationaux, auprès des tours opérateurs. شنو الستاتيو نتاعها؟ des syndicats. Des syndicats ولا يعني des دي associations. سي ام او هذه تبدا دي ام او تبدا سوسيتي ولا تبدا اسوسياسيون ولا c'est un ONG à but non lucratif. كيما السنديكا بالضبط دونك يتلموا فيه لي زاكتور اللي هما يخدموا في السيكتور هذاك المعين ونحن توا نحكيو على التوريزم الترناتيف ديورابل ويتلموا فيه جوستومون بور جيري لا ديستيناسيون اللي هو المانجمنت دو لا ديستيناسيون هذيك في لا كرياسيون دي ايفينمون في الكوميرسياليزاسيون تاع لي برودوي دو لا ريجيون لابيليزاسيون تاع سارتان برودوي اللي يجوا من الديستيناسيون هذيك ولا ريجيون هذيك ريزوتاج هذيك الكل وتوا سي ان بروجي خاطر صاروا دي اكسبيريونس اخرين كيما ديستيناسيون ظاهر وديستيناسيون مهديه وديستيناسيون زروين اللي هما يقربوا لنا شويه في الفلسفه نتاع ديستيناسيون خمير تولي ديستيناسيون خمير ولا ديستيناسيون نور ويست وسي خاطر احنا نور ويست عندنا برشا دي بوين كومون معناتها كيف وجندوبه وباجه وسليانه تجمعنا الجبال وجبال تتلاقى دونك فوالا معايا على فكره وي معاك حاجه امبورطونت انا حاجه اخرى زاد نراها امبورطونت بتترجي في مرحله من بعد ولا عرفت نجم يكون ان بروجي وحده وقت اللي واحد يحب يدخل يشوف شنو موجود كوم انيشيتيف في النورويست في عندنا ما ثماش بلاصه واحده كي سنتراليز كل شيء تما كلكوز انيشيتيف وي ما هي مشكله هذه وي ما فماش بلاتفورم واحده بلاتفورم يعني ريغوروز العباد تعرفها كي سنتراليز وي هو اليوم راهو حتى في تونس لو توريزم خليني نقول توريزم الترناتيف في توريزم دورابل ان جينيرال في تونس ما فماش بلاتفورم واحده تلقى فيها كل شيء على تونس شنو ما لي ديستيناسيون الترناتيف في تونس كي نمشي لتونس شنو ما لي زاكتيفيتي الترناتيف ولا لي زاكتيفيتي ايكولوجيك ولا لي زاكتيفيتي دورابل اللي نجم نعملهم اون نا با دو بلاتفورم بروجي مزيان راه سا بوتيتر ان بروجي هاكا واحد يدور عليهم الكل البودكاست ينجم يكون يحرك في واحد من العقول نتاع الشباب باش يعمل شانتي كبير ما هي دي باز دو دوني هكا كيف الخدمه اللي تخدمت على الظاهر كيف الخدمه بعد كيفاش انت تو سنتراليز كل شيء في بلاتفورم واحده وتكون هذيك هي لو سيت نتاع تونس مش انك تزورها نجم تكون ميديا زاده وي ما هكا يعني بشويه بشويه كي العباد تتلاقى يعني اي ça c'est important زاد فاست الميديا ولا فاست سنتراليزاسيون تاع كيفاش لاكسي تمشي كل شيء هذوما ينجموا يتخدموا من غير ما واحد يقعد ينتظر ان بوليتيك ولا استراتيجي معينه باش وي اسكو لاكسي لي زاكتيفيتي في الغابه سهل في بلايص سهل وفي بلايص لا مع القليلة جوريديكمون إذا مثلا واحد عنده يحب يعمل من انيشيتيف ما نعرفش باش يعمل جيت ولا باش ياخذ بارسيل من الغابة باش يعمل فيها باركور ولا الغابة نعرفوا اللي هي ملك دولة معناتها الغابة هي ملك دولة ما فما حتى إنسان في تونس يملك في الغابة سو لاكسي للغابة ماهوش سهل حتى طرف وفي الإطار هذا يصيروا برشا تجاوزات حتى من ليزينيسياتيف متاع السياحة الإيكولوجية والسياحة البيئية ولا السياحة المستدامة فما برشا تجاوزات يصيروا إنه فما برشا عباد تتعدى على ملك الغابة لإقامة مشاريع سياحية تنضوي تحت السياحة المستدامة والسياحة الإيكولوجية وكل شيء. أنت ربطهم ببعضهم يعني لاكسي صعيب وثم ديبوردمون. وي. يعني مربوطين ببعضهم أكيد. إذا تصعب يعني في الآخر العباد مربوطين ببعضهم أكيد خاطر نحن اليوم رانا زدا nous sommes dans l'obligation de la conservation.
خاطر اليوم المساحات الغابية ماشية وتنقص برشا أسباب، منها الحرائق والقصان والرعي العشوائي والزراعة على حساب المساحات الغابية، واليوم ولينا السياحة على حساب المساحات الغابية. فهذا راني أنا ما أنت بالرغم أنا بنت السياحة وكذا، ولكن من الجانب البيئي والإيكولوجي وكذا وكذا نرى إنه فما برشا تجاوزات في الحكاية هذية. لاكسي ماهوش سهل حتى طرف، وفما ديجا حتى مع وزارة السياحة فما كراس شروط كاملة محطوطة بالنسبة والفلاحة ولا فلاحة ولا السياحة وزارة السياحة. أي لا يعني أنتم تعاملوا مع الفلاحة ولا مع السياحة ولا نحن ما نتعاملوا مع حتى حد. لا يعني للي يحب مثلا في اللوجيك هذه فهمت يعني عنده أكسي باش في اللوجيك هذه هي السياحة مش الفلاحة. خاطر الكراسات الشروط اللي هي تعنى بالمشاريع السياحية هي تبع لوزارة السياحة، الإقامة الريفية والدور الضيافة، ثماش كادر واضح وذلك الكل. بالنسبة فما زدة تدخل فيها وزارة الشباب والرياضة بالنسبة للجون اللي يحبوا يعملوا دي سباس دو كامبينغ ولا دي سنتر دو كامبينغ يدخلوا تحت وزارة الشباب والرياضة، فتتداخل فيها برشا ذيك علاش قلت لك من الأول راهو سيكتور ماهوش منظم جملة، تتداخل فيها برشا وزارات برشا إدارات. أقول لك الفلاحة أنت في أرض تبعتني أنا كيفاش ويصيروا برشا تجاوزات. فاليوم لاكسي ماهوش سهل حتى في أنشطة عادية، راهو حتى باش تمشي تعمل روندوني اليوم أنت مثلا باعث مشروع متاع مثلا دار العين وتحب تعمل ان ايفينمون في وسط الغابه ولا اللي هو سا نيسيسيت دي اوتوريزاسيون ودي ديكلاراسيون ودي بروسيدور ادمينستراتيف باش تعمل انت الايفينمون نتاعك ولا الاكتيفيتي نتاعك. انت لامبلور نعرفش واحد باش يعمل روندوني 10 عباد ما نتصورش حتى لا روندوني اليوم سا نيسيسيت بوكو دو سا نيسيسيت معناتها في الغابه مش في الغابه بروسيدور. نحن خاطر فما لي زاكتيفيتي اللي هما فما ناس تجي لعند راهم تحوس يحط كرهبته بحذا الكياس ويدخل على روحه للجبل ما يكلموا حتى حد. اما انت كأنتيتي ولا كشركه ولا كاسوسياسيون خاطر ما فماش كان الشركات لازمك تعلم وكذا وهذاك الكل لاسباب امنيه وزيد لاسباب تتهم المحافظه على الثروه الغابيه وكذا. تعلم كهو ولا تستنى في اوتوريزاسيون؟ تعلم وفي بعض الأحيان تستنى اوتوريزاسيون وفي بعض الأحيان ما تتقبلش الاوتوريزاسيون باش تعمل الاكتيفيتي في البلاصة هذيك سو لازمك تبدل بلاصة أخرى. وفما زاد نحن خاطر فما المواسم الصيد وفما برشا حاجات فلازمك تكون ديما كورديناسيون لازمك فما ديما كورديناسيون مع الإدارات المعنية وكل باش تقوم بأنشطة معينة. والإعلام زاد معناتها لدواعي أمنية معناتها إنه أنت لازمك كجيد توريستيك تخدم غاديك ولا اللي هو باش تعلم الأمن وكل حفاظا على الناس اللي أنت جايبهم معك. نتصور كي يبدأوا ثم أجانب ثم بروسيدور أخرى دي مفهوم لكن ما لازمش يكون ثقيل يعني ما لازمش يكون ثقيل خاطر اليوم لازمنا نشجعوا على ليزينيسياتيف هذوما خاطر إذا كان أنت اليوم تعطي تراخيص لعباد باش تبني منشآت سياحية كبيرة كما كنت أنت تحكي ووتلة كبار. نحن مانيش ضد أنا مانيش ضد ولكن في إطار أنك تحترم البلاصة هذيك وأنك ما تهددش النظم البيئية وما تهددش النظم المجتمعية والاجتماعية متاع العباد اللي تسكن غادي. برح يا مبارك باش ما نولوش نحن ضد الحاجة هذوما ولكن أنت كيف تعطي تراخيص وتعطي تراخيص الشركات باش تستغل الغابة وتستغل اللوح وتقص مساحات كبيرة متاع غابة باش تستغل اللوح في نفس الوقت ما تعطيش رخص لمشاريع صغيرة معناتها هما شركات معناتها مؤسسات صغرى جدا ليزينيسياتيف هذوما في السياحة معناتها كانوا ثم ستاتيو سبيسيال كانك ميزون دوت اي فما كراسات شروط بلوتو لازمك تلتزم بهم باش ساعات تكون كراسات شروط تعجيزية للمستثمر والمستثمرين في الحاجات هذوما راهم جينيرالمون هما معناتها 80% هما دي لوكو هما دي جون دي لوكو
فما ديزانفستيسور اللي هو يجيك من بلايص اخرين ويحب الى انفستي في عند دراهم باش يعمل ميزون دوت ولا باش يعمل انجيت ولا باش يعمل اي اكتيفيتي. ولكن 80% هما سكان محليين، هما شباب يا اما قروا ورجعوا غاديكا باش يعملوا مشاريع، والا ما قروش وما كملوش قرايتهم ويحبوا يعملوا مشاريع في وسط الغابة. ومنش نحكي كان على السياحة، في كل المجالات، في التقطير، في الارتيزانا، في الفلاحة البيولوجية، في تربية الماشية، في العسل، في استغلال النباتات الطبية وغير الطبية. فما برشا حاجات الشباب غاديكا، ولكن اليوم فما برشا تعطيل في الحكاية هذه. فأنا من منظوري إنه خلي الناس تخدم في إطار منظم ويكون فما كنترول على الامباكت متاعك على الانفيرونمون اللي انت فيه ولا على الريسورس ناتورال اللي انت فيهم، وانت تكادري معناتها كوزاره ولا كهيئه معنيه غادي ولا كاداره معنيه بالوسط الغابي غاديك في المنطقه هذيك، انت تقوم بدور الاحاطه والتأطير باش الشاب هذاك ولا المجموعه ولا العائله تعمل المشروع متاعها في إطار قانوني وتحافظ على الثروات الغابية اللي دايرة بها. معك وتحسها ساعات في فترة ما تنجم ترى حتى لدواعي أمنية يساعدهم إنه الفلو متاع التوريزم يبدأ واضح، فهمت، تحط هكا وأورينتي في يمشي يتحرك بكرامة، ما كان باش يتحرك هكا على البلاد كلها وديزينيشيتيف صغار. ما في الاخر هم ثم بلدان اخرين متجهين هكا وكل شيء، علاش واحد يقعد وعندهم تجارب كبيره في الحكايه. فهمتم، ثم بلدان يعني بلادهم كل تبنات. ناخذ ديكا مثلا اكستريم كينيا وزاره السياحه والتنوع البيولوجي، هذا اسمها، فهمت، المينيستير نتاع التوريزم نتاع البيوديفرسيتي. تمشي مثلا كوستاريكا توت ليكونومي نتاع البلاد مبنيه على عندها كابيتال ناتورال نتاعها لي بارك وكل شيء. دونك سي لا والبوليتيك يدخل والاستراتيجي وكل شيء، ونحن نتصور مازلنا ماناش في الثنيه هذيك، يعني بين في المرحله اللي حكيت لك عليها نتاع نبنوا في فكره بين ولازم ما هاو كان نستناو شويه من لوت السوسيتي سيفيل ولازينيسياتيف دزوا يعملوا سي نورمال، سي ان بو البروسيسوس. كيفاش تحب ترى قولوا عين دراهم ولا الشمال الغربي ولا خمير ديسي 20 سنة قدام مع القليلة في الديمنسيون هذه متاع لازينيسياتيف لا ديمنسيون هكا ايكونوميك متاعها، كيفاش تمنياتك باش تراها؟ والله شوف، أنا من أكثر الحاجات اللي نتمنيهم للشمال الغربي إنه لي جون في الشمال الغربي يقعدوا في الشمال الغربي. خاطر نحن من أول الدنيا نعرفوا إنه الشباب ساعة نحن الشباب ما يقراش في الشمال الغربي، فيك هو يخرج باش يقرا في مدن أخرى وفي العاصمة وكل، ويقعد غادي ما يروحش. اللي نتمناه إنه نحب نشوف شباب ينفستي في الشمال الغربي. كنقول ينفستي في الشمال الغربي مش في ديزاندستري معناتها يعني مش في المنظومة العادية مش في المنظومة العادية مش في المنظومة الصناعية العادية معناتها، ولكن بنظرة جديدة للشمال الغربي، بنظرة تخلي الشمال الغربي يبنيه بالحصحاصة يعني. صحيت. ينفستي في الشمال الغربي خاطر عنا بوكو دو بوتنسيال غاديكا. راهي منطقة معناتها منطقة حدودية ديجا سي ان بوتنسيال. خاطر نحنا ديما مش في بالنا منطقة حدودية معناتها حاجة سي ان بوتنسيال. منطقة حدودية عنا بلاد أخرى من غادي، بلاد كاملة نجمو نخدمو بها معناتها كبوتنسيال آخر بحذانا. عنا لو بوتنسيال ناتوريل مهم برشا، عنا لو بوتنسيال كولتوريل، عنا تاريخ كبير، عنا دي سيت أركيولوجيك من أعظم ما ثم في البلاد. عنا شباب قاري معناتها، عنا برشا شباب قاري، عنا نساء خدامة. راهي من أكثر الولايات ومن أكثر الجهات في تونس اللي المرأة تخدم بقلب ورب في الفلاحة في كل شيء. معناتها عنا ان بوتنسيال مهم اللي نجمو ننفستيو فيه كولاد منطقة باش خاطر نحنا ديما نبكو على الشمال الغربي ما فيش ديزانفستيسمون، ما فيش صناعة، ما يعملوش فيه المعامل. ما حشناش، لحشنا بمعامل
ولحشنا بمناطق صناعية، ولحشنا بمناطق سياحية كبيرة جديدة كما القطب السياحي. حشنا بنظرة أخرى للشمال الغربي عن طريق نظرة ولادها. لتونس كلها ونظرة لتونس الكل بيان سور. هو سيتا على الشيء الصغير نتاع الشمال الغربي نجمو نبنو. يعني النظرة هذه ابليكابل على تونس كلها وكلنا نتمناوها. يعني على خاطر تول نتصورها المستقبل نتاع ليزينيسياتيف سي اون بتيت اشيل. الحاجات الكبيرة ما ثقال برشا. يعطيك الصحة مرة أخرى. إن شاء الله نكون كنت خفيف الظل. لا والله تبارك الله عليك. أنا أول مرة نحكي معك تلاقينا مرة هكا صافي 5 سنين التالي ولا أكثر. ما سيتي ان جرون بليزير. يعيشك. وإن شاء الله حظ طيب ميرسي. يعيشك على دار العين والإنيشيتيف. إن شاء الله نجيو مرة معكم. إن شاء الله. أنت جيتنا اليوم إن شاء الله مرة أخرى نجيو بحذنا وندوروا وتاكلوا ماكلتنا إن شاء الله. إن شاء الله. يعيشك ربي يفضلك. شكرا. يعيشكم. ميرسي.